السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا عايز أعزي أسر ال18 عروسة اللي توفوا اليومين على الطريق الإقليمي، يعني بنات العمالة بتاعت العنب اللي احنا شغالين فيها، وغالبا ممكن يكون حد فيهم جالنا هنا، وربنا رب يتغمدهم برحمته ويصبر أهلهم ويربط على قلوبهم بإذن الله تعالى. لا هي فجعة برضه 18 بنت وصل بالبيت واحد، وصل بالقرية واحدة، منهم بنات من إخوات من بيت واحد. واحنا هنا بنبقى عارفين حالتهم ايه، ان هما مش احسن حاجة، ظروفهم هي اللي دفعتهم لأكل العيش. احنا كمان كل من فترة وكانوا بيجوا في عربياتهم عنب، دلوقتي بيجوا في كرواسات. كنا بنشوف مهازل على الصحراوي حرفيا، يعني ربنا يا رب يعينكم كلكم. لما كانت بتحصل حادثة وهم في عربياتهم عنب، كانوا بيلموا حتت من على الطريق، ما بيلموش بني آدمين كاملة، بيلموا حتت. يعني الحادثة دي مش أول مرة تحصل، لا بتحصل كتير، بس عشان دول عشان غلابة محدش بيهتم. إنما لو حصلت مرة واتنين وتلاتة، وتعالوا شوفوا مستشفى جراحات اليوم الواحد على الصحراوي هنا، هتلاقي يوميا في حادثة لعمالة، خصوصا في الشتاء أيام الشبورة. ده غالبا مبيبقاش فيه السواقين طبعا من ناحية مهملين وعايزين يلحقوا يروحوا المزارع بدري جدا عشان العربيات اللي تحمل بدري وتطلع بدري، ومن ناحية مش مراقبة. فللأسف المشهد ده عندنا بالنسبة لنا في شغلنا القطاع الزراعي مكرر، وربنا يا رب يغفر لهم ويسامحهم ويربط على قلوب آبائهم وأمهاتهم إن شاء الله تعالى. ويا رب تكون الحوادث الأخيرة، لأن كل شغالين في القطاع الزراعي دول ناس عايز تاكل عيش، ظروفهم بتبقى صعبة شوية وعايزين ياكلوا عيش. السلام عليكم.